بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم طارق زدان ودرس جديد في كورس ICDL الإصدار السادس، والنهاردة إن شاء الله هنكمل في مديول الوورد. ورجعت لكم تاني عشان نكمل في مديول الوورد في كورس ICDL الإصدار السادس، والنهاردة إن شاء الله هيكون الدرس رقم 2 في مديول الوورد. كنا الدرس اللي فات اتكلمنا عن ازاي تفتح البرنامج، وقلنا بتجيبه من قائمة ستارت هنا وتنزل تحت لحد ما تلاقي حرف ال W أو وورد. هتلاقي برنامج الوورد اهو كده، تدوس عليه يفتح معاك. بيفتح معاك واجهة بالشكل ده كده، وبتعمل هنا بلانك دوكيمنت لو انت هتفتح دوكيمنت جديدة خالص بيضة ما فيهاش أي حاجة. كنت اتكلمت في الدرس اللي فات على واجهة برنامج الوورد والقوائم اللي فيه وقائمة فايل واللي موجود جواها والكلام ده كله. النهارده بقى ان شاء الله هنبدا بقى نتعامل مع البرنامج ونبدا نكتب عليه وننسق الخطوط. ان شاء الله يكون درس خفيف وسهل كده. اول حاجه زي ما قلت لك الدرس اللي فات، في عندك هنا كيرسور كده او مؤشر بتبقى شايفه قدامك وانت فاتح برنامج الوورد، عمال يظهر ويختفي يظهر ويختفي. تعالوا نكبر الزوم شويه، وقلنا الزوم بنكبره من هنا من تحت اهو. بص كده، شايف الكيرسور اللي عمال يظهر ويختفي ده؟ هو ده المؤشر اللي قلت لك عليه. المؤشر ده هو ده بيقول لي المكان اللي انا هكتب فيه او هعمل فيه اي اجراء على الوورد هيكون في الحته دي بالظبط. يعني لو دوست على اي زراير في الكيبورد دلوقتي كده، فبدا يكتب فين؟ في المكان اللي كان واقف فيه المؤشر، والمؤشر واقف على اخر الكلام. لو كتبت كده تاني اهو فبيكمل بعد كده. طب لو جيت انا هنا على اول الكلام ودوست بالمؤشر بتاعي او بالماوس في اول الكلام، بقى المؤشر موجود فين؟ بقى موجود في الاول. لو كتبت اي حاجه مثلا، تعالى نكتب ارقام مثلا ولا حاجه 1 2 3، بص كده كتبهم لي في المكان اللي موجود فيه المؤشر او اللي ورا المؤشر. اذا المؤشر هو ده اللي بيدل على المكان اللي انا هشتغل فيه. حتى لو جيت اعمل ادراج للصوره، فادراج الصوره هينزل في الحته اللي واقف فيها المؤشر ده. تعالوا بقى النهارده نبدا نتعامل مع برنامج الوورد ونكتب نصوص على برنامج الوورد، مثلا زي نكتب عربي. تعالوا نكتب عربي زي ما قلت لكم في موديول الويندوز. عشان اغير الكيبورد اخليها تكتب عربي بدوس على الزرار بتاع الت وزرار شيفت الاثنين في نفس الوقت، بس طبعا لازم تكون ضايف اللغه العربيه. تعالوا بقى نكتب مثلا بسم الله الرحمن الرحيم. تمام. الله اكبر، الحمد لله، سبحان الله، لا اله الا الله. ده كده انا كتبت تقريبا ادي سطر 2 3 4 5 سطور. الخمس سطور دول تعالوا نعمل عليهم تنسيق النهارده ونشوف هننسقهم ازاي. لو لاحظت كده ان انا كتبت عربي والكلام جالي على الشمال اهو، بادئ دي الصفحه بتاعتي والكلام بادئ من على الشمال. في هنا في الوورد خاصيه ان انا اقدر اخلي الكلام يجي على اليمين او على الشمال او في النص. شايفين دي كده؟ دي بتجيب لي الكلام على الشمال. لو دوست عليها كده مره واحده في النص، ادي في النص اهي. لو دوست على اليمين هتجيب لي الكلام في اليمين. تعالوا نخلي التنسيق بتاعنا يبدا من النص. هننسق النهارده كلامنا او كتابتنا من النص. يا جماعه مهم جدا وانا بكتب اي دوكيمنت على برنامج الوورد اكتب كل اللي انا عايزه واخلص وانسق في الاخر. دي بتبقى حلوه جدا. ليه؟ لان اكون خلاص خلصت الكتابه وابدا واحده واحده كده احدد الجمله اللي انا عايز اعمل لها تنسيق زي كده مثلا، واروح انسق لها بقى الخط واللون والحاجات دي كلها. احسن من ان انا امشي واحده واحده، اجي على السطر ده اغير اللون واغير الخط واغير مش عارف ايه، وانزل على السطر اللي بعده اغير اللون واغير الخط. لا، الافضل ان انا اخلص كل حاجه كتابه الاول واتاكد ان الكتابه الاملائيه والحاجات كلها صحيحه وان انا الكلام مظبوط، وبعد كده ابدا بقى انسق في الاخر. ده الشغل الصحيح. زي ما انا عملت دلوقتي، كتبت كل الكلام دلوقتي الاول وهبدا انسقه بقى. ماشي، زي ما قلت بسم الله الرحمن الرحيم، انا كده جبتها في النص. انا كنت عايزها في النص كده، وبرده نفس الكلام دول على الله اكبر والحمد لله سبحان الله. بس بدل ما اجي على كل واحده كده واحددها واجيبها في النص، ما انا كده هتعب. هاجي كده في النص اهو. فالاحسن ان انا ممكن احدد كل ده كده اهو مع بعضه كده واجيبه كله في النص مره واحده. طبعا قلنا بنرجع خطوه، احنا عملنا حاجه وعايزين نرجع فيها منين؟ من السهم اللي هنا ده. لو عملت حاجه وعايز ارجع للخطوه اللي قبلها، هدوس كده على السهم ده هيرجعني الخطوه اللي قبلها. هدوس كمان مره هيرجعني الخطوه اللي قبلها كمان اهو. كمان مره هيرجعني الخطوه اللي قبلها، وهكذا. طيب عايز احدد النصوص كلها اللي مكتوبه في الدوكيمنت بتاعتي. احددهم منين؟ من الكيبورد. عندك فيه زرار كنترول وزرار ايه في نفس الوقت كده، حدد لي كل الكلام اللي مكتوب في الدوكيمنت. ان شاء الله يا رب يكون عندي 100 ورقه، 200 صفحه، 300 صفحه، هيحدد كل الكلام اللي في ال 300 صفحه لحد اخر صفحه واخر كلمه في الدوكيمنت المفتوحه قدامك. انا حددتهم كلهم كده، عايز اجيبهم في نص الصفحه بتاعتي وعايز ابدا بقى انسق بقى. تمام. تعالوا بقى دلوقتي نبدا في تنسيق الخطوط اللي قدامنا دي. نديها بقى لون، نديها نغير حجم الخط، نغير نوع الخط، نخلي خط تخين، خط رفيع شويه. الحاجات دي كلها بنجيبها يا جماعه منين؟ من
الريبون هوم والسيكشن بتاع فونت. اي حاجه مخصوصه او متخصصه للخط هتلاقيها في السيكشن بتاع فونت ده. عايزين نغير لون كلمه بسم الله الرحمن الرحيم دي ونخليها مثلا لونها ازرق. هنيجي هنا على حرف الاي ده وتحته اللون ده ايا كان لونه ايه يعني، هدوس على السهم ده كده هيفتح لي كل الالوان هنا. اختار اللون اللي انا عايز اعمل بيه كلمه بسم الله الرحمن الرحيم، وليكن مثلا اللون الازرق ده. طب افرض انا عايز لون بس مش موجود هنا، ممكن اختار مور كلرز وادخل اختار اي لون يعجبني من دول. ماشي خلاص كده. وهلاحظ دايما ان حرف الايه ده كان من شويه كان تحتيه لون احمر، ولما اخترت لون ازرق اتغير لونه بقى ازرق. معناها ايه؟ معناها ان حرف الايه ده لو جيت على حددت اي كلمه كده دلوقتي ودوست على حرف الايه من غير ما ادوس على السهم الصغير، دوست على حرف الايه بس كده اللي تحتيه لون ازرق ده، هلاقي الكلمه بقت باللون الازرق، لان حرف الايه بياخد اخر لون انا اخترته من شويه او اخر لون اخترته عموما، فبيبقى لسه مأثر عليه. ولو حددت اي كلام نص باراجراف ان شاء الله يا رب احدد الدوكيمنت كلها ودوست على حرف الايه هيغير لونهم كلهم بنفس اللون اللي موجود تحت حرف الايه. طيب انا جيت كده على كلمه الحمد لله وعايز اغير لونها بس مش اللون الازرق ده، هدوس على السهم ده واختار اللون اللي يعجبني، اخليه مثلا احمر. كلمه سبحان الله عايز اغير لونها هي كمان للون الاحمر، بدل ما ادوس على السهم بقى دلوقتي واختار الاحمر وادخل بقى واغير اللون وكده، لا ما هو بسرعه هلاقي حرف الايه تحته لون احمر، مجرد ما ادوس عليه اهي لونها بقى احمر. لا اله الا الله نفس الكلام، مجرد ما ادوس عليها بقى لونها احمر. هرجع برضه اخلي الله اكبر بنفس اللون عشان يبقى كلهم لون واحد. تعالوا بقى دلوقتي نغير نلعب في الخطوط بقى، نغير حجم الخط، نغير نوع الخط، الكلام ده كله. تعالوا نحدد كلمه بسم الله الرحمن الرحيم كده، وهاجي هنا على سيكشن فونت هلاقي فيه كل الحاجات اللي تنفعني في الخط نفسه. هلاقي هنا اول حاجه تغيير نوع الخط، لو دوست عليها كده هلاقي دي كل انواع الخطوط اللي موجوده عندي على برنامج الوورد. وكمان انا ممكن اضيف خطوط تانية على جهازي، لو انا محتاج خطوط معينه ممكن احملها من على الانترنت واسطبها على جهازي وهلاقيها موجوده هنا برضه. تسطيبها سهل جدا، مجرد ما تدوس نيكست وتسطبها وخلاص. تعالوا مثلا نختار نوع الخط ده كده اهو، وتعالوا بقى دلوقتي نغير حجم الخط. الخط بتاعي هنا لو لاحظت هتلاقي حجمه في الحته دي اللي هو كاتب لك 11 ده او 10 او اي حاجه، ده حجم الخط بتاعي اللي انا محدده دلوقتي اللي هي كلمه بسم الله الرحمن الرحيم، حجم الخط بتاعها 11. انا عايز اكبره شويه هدوس على السهم ده كده واخليه مثلا 16. شوف كده حجمه بقى عامل ازاي. تعالوا نخليه 26. تعالوا نخليه اكبر شويه لان ده صغير 28. لو لاحظت ان انا عشان اكبر الخط كل شويه ادخل على السهم ده كده واختار حجم اكبر لحد ما لقيت الحجم اللي يناسبني. ممكن بدل ما اختار وادوس ممكن بص كده وانا ماشي بيعمل لي بريفيو. بص اروح انزل على تحتها هبص على كلمه بسم الله الرحمن الرحيم بيحصل لها ايه، بتكبر شويه من غير ما اختار بالماوس حاجه، انا بس بعدي الماوس على الارقام المكتوبه دي. ده البريفيو او العرض، يعني بيديني عرض كده تصوري ان ده الشكل لو انت اخترت الرقم ده. طب بص على اللي بعدها، بص كده كل ما بنزل حجم الخط بيزيد اهو شايف. فانت بتفضل تنزل كده لحد ما تلاقي الحجم اللي انت محتاجه او يناسبك وتختار. هنقول مثلا الحجم ده يناسبني 36. تمام خلاص اوكي. تعالوا برضه على نفس الكلام هنا على الله اكبر اهو، حددناهم كلهم كده مره واحده اهو. طبعا عشان نغير حجم الخط زي ما قلت لك هنيجي على السهم ده كده ونغير. تمام. في برضه اختيار تاني عندي في السيكشن ده اللي هو الاي، حرف الاي بالشكل الكبير ده وحرف الاي بالشكل الاصغر شويه ده. ولو وقفت على الاثنين هتلاقي الاولاني مكتوب لك عليه انكريز فونت سايز اهو، والتاني مكتوب لك عليه ايه، ديكريز فونت سايز. الاولاني بيكبر حجم الخط والتاني بيصغر حجم الخط. يعني هم دلوقتي حجمهم كام؟ 11 اللي مكتوب هنا ده 11. عايز اكبر حجمهم شويه، مجرد ما ادوس على ال الكبيره دي كده بص كبرهم لي وبقى حجمهم 12 وهم كمان كبروا كمان مره بقوا 14، كمان مره بقوا 16. عايز اصغرهم شويه ادوس على الايه الصغيره اللي جنبها دي اهي. تمام. طيب نيجي بعد كده على بقيه الحاجات اللي موجوده عندي دي كده. في هنا البي ده بيخلي الخط بولد يعني تقيل. شايفين كلمه بسم الله الرحمن الرحيم ظهر لي بشكل الحروف يعني سمكها رفيع. ممكن اخليها اتخن شويه لو دوست على حرف البي ده كده بص كده تخنت ازاي وبقت تقيله. واخد بالك؟ تعال نشوف اللي قبلها كانت عامله ازاي. بص كانت خفيفه واللي احنا عملناها بقت اتقل شويه. في هنا كمان حرف الاي. حرف الاي ده بيعمل لي كلام مائل ايتاليك مائل، فممكن يجي في الامتحان يقول لك اعمل لي الكلمه الفلانيه بولد وايتاليك الاثنين في وقت واحد، يعني تقيله ومايله. لو دوست على حرف الاي بص كده الكلمه بقى شكلها عامل ازاي مايل اهي. لو دوست تاني عليها عشان اشيلها بص كده رجعت الحروف مستقيمه. تمام. دي بستخدمها مثلا لو انا بكتب حاجه في الدوكيمنت وعايز كلمه معينه اميزها،
اخليها مايله كلمه معينه مثلا، اخليها دي على شكل حروف مايله عشان اقول له ايه ان دي كلمه مميزه شويه. طبعا هنا عندي حرف اليو اللي تحته شرطه، ده بيعمل لي الاندرلاين اللي هي شرطه تحت الكلمه. لو انا بكتب كلام وعايز احط شرطه تحت الكلام ده عشان اقول له ديت كلمه مميزه عندي زي كده مثلا اهي، بستخدم حرف اليو. طبعا اي حاجه زي ما قلنا قبل كده جنبها سهم صغير يعني معناها في منها اوبشنات كتيره، في كذا اختيار، لكن اللي مفيش منها سهم صغير دي يعني معناها ان هي ده الاختيار الوحيد اللي موجود منها. لو جينا كده دوسنا على حرف اليو ده على السهم اللي جنبه ده كده، هلاقي هنا بيقول لي اختار نوع الخط، يعني حتى كمان مش مجرد اي خط وخلاص، يعني هو حط لي خط تحت الكلمه كلمه بسم الله الرحمن الرحيم، لا انا كمان ممكن اغير نوع الخط ده واختار مثلا بدل الخط خطين، ممكن اختار خط اتقل شويه وخط منقط وهكذا. دي انواع الخطوط اللي موجوده اللي انا ممكن اختار منها. هلاقي بعد كده عندي ايقونه هنا كده كلام مكتوب اي بي سي وخط كده في النص كانه شاطب عليها اهو في النص كده، دي اسمها سترايك ثرو، خط كده بيمشي في نص الكلمه. دي بستخدمها مثلا يعني لو انا بكتب كلام كامتحان انجليزي او حاجه، مثلا اقول احمد بليز فوتبول يستر دي. طبعا الجمله دي كده هي لو الناس بتوع مثلا بيعملوا دوكيمنت ناس بتوع انجليزي مثلا او حاجه مدرسين انجليزي، الجمله دي اصلا فيها غلط. الغلط ليه؟ لان هنا يستر دي وفيها كلمه بليز اللي هي المضارع، فدي جمله مش صحيحه كجرامر. بس بيجي مثلا في الامتحان بيكون للطلبه الابتدائيه ولا حاجه يكتب له جمله زي دي كده وعايز يصحح الخطا اللي فيها، يقول له صحح لي الخطا اللي فيها. تعال نكبرها شويه عشان نشوفها واضحه. فبيجي يعمل له ايه؟ بيجي على كلمه بليز دي كده مثلا ويروح قايل له يحط له الشرطه اللي هي في نص الكلام كده، يعني الكلمه دي هي اللي فيها الخطا، صححها بقى اعمل لي الكلمه الصح. تعالوا نغير نوع الخط ده لان الخط ده انا ما بحبوش اصلا بصراحه، خلينا في التايم ده حلو. فيبقى كده ايه؟ ده استخدام اللي هي سترايك ثرو. هلاقي بعد كده عندي ايقونتين، واحده اكس تحتها علامه رقم 2 وواحده اكس فوقها رقم 2. واضح جدا ان دول الحاجات اللي بيستخدموهم في المعادلات. يعني اكس تربيع دي او الاكس الاس 2 دي بنستخدمها في المعادلات الرياضيه. يعني مثلا لو جيت اكتب دلوقتي معادله رياضيه عايز اقول اكس تربيع زائد واي تربيع بتساوي مثلا 25، هكتبها ازاي؟ لو قلت اكس وجيت كتبت بعدها 2 هلاقيها نزلت جنبها كده ايه زائد واي، وكتبت بعدها 2 هلاقيها كده. فانا مش عايز كده، انا عايز لا انا عايز طبعا لو جيت كمان هنا يساوي 25 دي معادله رياضيه. طبعا عايز الاثنين دي تبقى فوق الاكس والاثنين دي فوق الواي. انا بعد ما اكتب المعادله بالشكل ده كده باجي احدد الاثنين دي كده اهو، واجي هنا على سوبر سكريبت. سوبر سكريبت يعني هخليها فوق الحرف، فوق الحرف اللي قبلها. ادوس كده بص خليها ايه اكس تربيع. تعال نكبر شويه حجم الخط عشان تبقى واضحه كده زي ما انت شايف قدامك كده اهي، بقت اكس تربيع دلوقتي. نفس الكلام هنا على واي تربيع دي كده كمان، حاجه على رقم 2 ده واختار سوبر سكريبت عشان اخليها فوق الحرف او الكلمه اللي قبلها اهي، بقت اكس تربيع زائد واي تربيع بتساوي 25. وبكده قدرت اكتب جمله او معادله رياضيه. على ذكر بقى المعادلات الرياضيه، طالما جينا في المعادلات الرياضيه والحروف والرموز والحاجات دي كلها، عندي في الوورد قائمه اسمها انسيرت. قائمه انسيرت دي فيها حاجه اسمها ايكويشنز وسيمبل. ايكويشنز دي ممكن اكتب منها معادله، يعني مثلا لو جيت كده دلوقتي دوست انتر عشان انزل سطر جديد وجيت هنا على ايكويشن دوست عليها كده، بص مطلع لي كل المعادلات المتاحه. يعني ممكن اكتب معادله بالشكل ده، معادله بالشكل ده، معادله بالشكل ده. انا هختار المعادله اللي تعجبني. ده الناس بتوع الرياضيات مثلا عايزين يكتبوا معادله بالشكل ده، هتجيلي المعادله هغير بقى فيها الرموز اللي انا عايز اغيرها. ممكن اغير المعادله كلها، ممكن اغير اي حاجه فيها، المهم ان ده شكل المعادله. فدي امكانيه موجوده عندي في الوورد ان انا ادرج معادله في الدوكيمنت بتاعتي. كمان بعد ما بدرجها بتجيلي قائمه اسمها ديزاين، او انا لو دخلت كده على المعادله اعدل فيها هلاقي فتح لي اوتوماتيك قائمه ديزاين هنا فوق اهي. ممكن انزل اي رموز في قائمه او سيكشن سيمبلز، هلاقي سيكشن سيمبلز ده مليان رموز كتيره جدا ممكن استخدمها بدل الرموز الموجوده. يعني مثلا مش عايز رمز رقم واحد ده كده مثلا وعايز استخدم مكانه رمز زي بتاع الجذر ده كده مثلا، اقول له جذر 4 وهكذا. فانا قدرت استخدم رموز من اللي موجوده عندي هنا في الوورد. لو دوست على السهم ده كده هيجيب لي رموز اكتر واكتر. طبعا لو دوست على هنا كمان هيجيب لي رموز انواع ثانيه، دي اللي هي الرموز اليونانيه او الحروف اليونانيه، وديت رموز ثانيه وهكذا، دي رموز اكتر وهكذا يعني. نرجع تاني لانسيرت. زي ما قلت لك عندي انسيرت ايكويشن بختار منها المعادله اللي تعجبني، وممكن ادوس على مور ايكويشنز عشان ادخل على موقع office.com واختار منه معادلات اكتر. اوكي
وفي هنا كمان عندي انسيرت سيمبل عشان ادرج رمز. لو انا مثلا بقول لك ايه، ممكن يجي في الامتحان يقول لك ادرج الرمز بتاع الكوبي رايت اللي هو الحقوق النسخ، اللي هو بيكون دايره وجواها حرف السي. هدرجه منين؟ من هنا اهو، من سيمبل، واختار الكوبي رايت اهو. وطبعا كمان اقدر ادرج حاجات كتيره جدا، مش بس بتاع الكوبي رايت ده، ممكن ادرج حاجات زي كده كمان. فده عموما موجود في زي ما قلت لك انسيرت في سيكشن سيمبلز، هتلاقي عندك ايكويشن وسيمبل. نرجع تاني للقائمه بتاعتنا هوم اللي احنا شغالين عليها. زي ما قلنا نمسح بقى ده، مش عايزينه دلوقتي. زي ما قلنا ده بستخدمه اللي هو السوبر سكريبت عشان اخلي الحرف فوق، وفي عندي بقى حاجه تانية اسمها سب سكريبت اخلي الحرف ده تحت. مثلا لو عايز اكتب معادله الميه اللي هي 2H2 زائد O2 بتساوي ايه؟ هتساوي 2H2O. دي معادله الميه او اي معادله كيميائيه عموما، يعني بتكتبها بالشكل ده. طبعا لو لاحظت كده المفروض ال2 دي تبقى تحت الاتش. نفس الكلام هستخدم بقى حدد ال2 واستخدم بقى ايه اللي هي سب سكريبت. سب سكريبت اخليها تحت زي ما انت شايف كده دلوقتي، وال2 دي كمان اخليها تحت بالسب سكريبت دي كده اهي. نفس الكلام هنا برضو ال2 دي المفروض تبقى تحت هنا اهي. فاذا السوبر سكريبت والسب سكريبت الاثنين بستخدمهم في المعادلات، سواء كان معادلات رياضيه او معادلات كيميائيه. في هنا كمان عندي اللي هو الرمز ده اللي هو ايه كابيتال وايه سمول، ولو وقفت عليه كده هلاقي اسمه تشينج كيس. ده بيغير لي حاله الجمله اللي انا كاتبها. بمعنى مثلا لو انا بكتب جمله باللغه الانجليزيه، فطبعا لازم يكون اول حرف في الجمله لازم يكون كابيتال، الاسماء لازم تكون اول حرف فيها كابيتال، والاماكن والبلاد والحاجات دي كلها حروف كابيتال. فالكلام ده كله اقدر اعمله باستخدام برنامج الوورد من الاختيار ده. يعني مثلا الجمله دي لما كتبتها انا ما كتبتش حرف الاي في احمد كابيتال، كتبته سمول عادي وهو لوحده غيره كابيتال. تعالوا نكتب جمله ثانيه مثلا ونقول اي حاجه. ساره، او انا بكتب اس سمول اهي. بص اول ما دوست مسطره خلك حرف الاس في ساره كابيتال اوتوماتيك. ليه؟ لانه اعتبرها ان دي بدايه جمله، وطبعا اول حرف في اي جمله لازم يكون كابيتال. ده عشان ايه؟ عشان هنا في اختيارات في الاختيار ده كده هتلاقي في حاجه اسمها سنتنس كيس. سنتنس كيس يعني بيخلي لي اول حرف في الجمله كابيتال، وفي لور كيس لو اخترته كده. تعالوا نحدد الجمله دي كلها. لو اخترت اللور كيس هيخلي لي كل الجمله سمول اهي، كلها سمول. ولو اخترت الاختيار ده بيخليها ابر كيس، طبعا عكس اللي فاتت بيخليها كلها كابيتال. وعندي الاختيار ده اللي بعد كده اللي هو كابيتالايز اتش وورد، هيخلي كل حرف في اول كل كلمه كابيتال. يعني احمد الاي كابيتال والبي كابيتال والاف كابيتال وهكذا. في بقى الاختيار اللي بعده عكسه، ان انا هخلي اول حرف في كل كلمه في الجمله هو اللي اسمه العكس، شايف؟ وهكذا. فطبعا هو الديفولت بتاعنا بنستخدم سنتنس كيس عشان يخلي لي اول حرف بس في الجمله هو اللي ايه اللي كابيتال. بس ممكن يجي لك سؤال في الامتحان ويقول لك لا غيره لي، خلي لي حاله ثانيه وهكذا. في عندي الاختيار ده بيغير لي نوع الخط بس بشكل احلى شويه، ويديله تاثيرات مثلا والوان وحاجات زي كده. يعني مثلا انا محدد جمله احمد بلايز فوتبول يسترداي. تعالوا كده نختار الشكل ده. بص كده هتلاقي ان الكلمه اختلفت شويه. تعالوا نختار حاجه تكون واضحه عليها شويه زي دي مثلا. بص كده نوع الخط وشكله، وكأن في كده عليه زي تحديدات من بره باللون الابيض زي كلون تلج او حاجه. عموما دي كلها بتاثر في شكل الخط ولونه والافكتس اللي عليه والشادو، ممكن تعمل له شادو وحاجه زي كده زي ما انت شايف قدامك كده. في بعد كده عندي الاختيار ده اختيار بيعمل لي هايلايت للكلر. يعني مثلا كتبت كلمه الله اكبر دي كده وعايز اخليها كده مثلا اعمل لها هايلايت، كاني كده جايب ماركر كده على الكتاب اللي انا بذاكر منه مثلا، وماسك الماركر ده وبعلم مثلا باللون الاصفر على الكلام المهم عندي. نفس الكلام هو نفس الموضوع هنا برده في الوورد، بس بالايقونه دي اهو. بمجرد ما ادوس عليها كده هتخليه كده كاني كلمه الله اكبر محددها كده بماركر لونه اصفر. طب عايز اغير لون الماركر ده اخليه لون تاني، هعمل ايه؟ حاجه على السهم الصغير ده كده وهختار اللون اللي يعجبني. ممكن اخليه اخضر، ممكن اخليه اي لون تاني. فدي وظيفتها انها كماركر. طيب اخر طول عندنا في سيكشن الفونت ودرس النهارده هي التول دي اللي هي بتمسح او كلير الفورماتنج. بتمسح اي تنسيق انا عملته على الكلمه اللي انا محددها. يعني لو جيت قلت له مثلا دلوقتي احمد بليز فوت وحددتها كلها كده، وجيت هنا قلت له كلير فورماتنج، بص كده رجعت كلمه عاديه خالص زي ما كنت كاتبها اول مره. حتى الشرطه اللي كانت مكتوبه على كلمه بليز اتشالت، والكلام ده كله رجعت للفورمات الاصلي الطبيعي بتاعها. وبكده يكون وصلنا لنهايه درس النهارده، وقدرنا نعرف ازاي ننسق الخطوط باستخدام سيكشن فونت في برنامج الوورد. لو عجبك الفيديو ده ما تنساش تعمل اشتراك للقناه وتفعل الجرس ولايك وشير للفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.